صور بقى انت يا حاج عبد الحميد كده بعد اذنك. صور بس صور. تعرف بقى جرجرهولي بره كده، عايز اتصل باللقاف. بسم الله ما شاء الله. خش عليك لما بقول لك خش. ما تخشش دلوقتي خالص، هو اصلا انا بقول لك السن ماسك على حاجه بسيطه. يلا يابا بالراحه كده، يلا يابا بالراحه. لا استنى يا عم اوعى ابراهيم. تمسك الشعر. استنى يا عم ابراهيم. خش يلا. استنى يا عم ابراهيم. يلا خش، انت مستني ايه؟ كده. ايوه خش من يلا. وراه من وراه. خش يلا انت. خش يا حبيبي. او عندنا انا خش يا بابا، سلم معاك اهو. لحظه واحده بس يا عم ابراهيم. مش من ورا مش هينفع من ورا. براحتك. تعالى هنا عشان ده غويطه. تعالى من المحمول. حاصل يا عم. استاذ يا بابا الله يرضى عنك. بسم الله ما شاء الله. يلا يا حبيبي. يلا عايز اكتر من كده يا انت. يلا. استنى بس. لو انت بتخاف منه. الخيط الخيط يا حاج ابراهيم. ما تمسكش من الخيط، اوعى تمسك من الخيط. لا، هات مش من همسك. ورايا يا عم، هات من ورايا من قفاه. يلا اوعى تمسكه، اوعى تمسكه. يا ابني ده مسلم خالص يا جدعان. سيب انت يا عم. سيب انت. هو شوف. الله اكبر. المشكله اللقافه مرممه. ماشي براحته يا جدعان الله يهديك. براحته. هو مسلم خلاص يا عم عبد الرحمن. سلم خالص اهو. طب اهدى بس عليه، اهدى عليه. اكتر من كده هديان. لا ما اوعى تمسكش تمسك الخيط، ما الخيط. تمسكش الخيط يا عم، ما تمسكش الخيط. أيوة اسمع كده. الكلام. مش ماسكه يا جدعان، اصبروا بقى انا بسنده بس. لا كده غلط، كده انت غلط اللي انت بتعمله كده غلط. ريح لك الخيط بقى، خش عليه. انت بتعمله كده غلط يا عم الشيخ، اللي انت بتعمله كده غلط. هيفلت من السن. سيبه. يا جدعان ده كده يفلت يا جدعان الله يهديك. طب اصبروا، امسكوا من بقه يا وخلاص. عم ما تسدش في الخيط. يا عم هيفلت. هو ده بص ماسك ازاي. اهدى بس عليه خالص بقى، الله يصلح حالك. سيبه خالص سيبه. يا عم ما تخش خلص يا جدعان، في ايه؟ الله يهديكم انتوا الاثنين. ما حدش يمشي يحضنه كده ويطلع. امسكه يا عم بايدك كده مش وشده. هينفع. حته بالزحمه انت عارف لو في تمسك الشعر. حط ايدك في شيء ماسك جامد يا جدع انت، وخش بالقفا بقى. ابراهيم من بقه خلاص. خش حط ايدك في بقه. لو بتعرف تحط ايدك في بقه حط ايدك في بقه. امسك من تحت معايا. بسم الله ما شاء الله. استنى. حط ايدك في بقه وما تسيبوش. بسم الله ما شاء الله. ايوه كده. مع الشيخ مره واحده انتوا الاثنين. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. اصبر يا عم عشان نتصور بيه، احنا رايحين نخش عليهم. بسم الله ما شاء الله. الله اكبر. بسم الله الله صور اكبر. يا ما حاج شاء عبد الحميد. الله ما شاء الله ما شاء الله. لا امسك احضنه. صور يا عم اصبر بقى بالعكنانه اللي احنا ما شاء الله ما شاء الله. حط على كتفك يا اخي. باين يعني ولا مش باين؟ حط على كتفك يا باين اهو، بس حط على كتفك. شوف السن جابه منين؟ شوف السن جابه حاجه بسيطه. يا سبحان الله. انت ما تعرفنا. بص السن انت واقف فين. امسك لي. صور لي بس.